السلام عليكم، ان شاء الله كاع تكونوا بخير. هذا الفيديو spécial la journée internationale de l'environnement اللي تقابلها le 5 جوان 2021. وبهذه المناسبة بغيت ندير لكم دورة خفيفة في الحديقة الصغيرة نتاع دارنا. وهنا quelques plantes اللي عندنا et quelques décors. كما راكم تسمعوا les perruches، وعندنا les chardons. هنايا جولة خفيفة، ولما لا غادي نسيو نغرسو في رحبة. On va planter ensemble. راكم واجدين؟ On va planter quoi؟ هذه المرة غادي نديرو un genre de terrarium. Le terrarium هذا c'est un concept اللي un petit jardin، un mini jardin plutôt، un mini jardin اللي تستعملوه فيه شحال من انواع من النباتات. انا اخترت هادو les plantes succulentes من انواع هادي راها كاع عندكم، وكاينين هادو les plantes. هذا c'est le cactus، le fameux cactus اللي الناس كاع تحبه، الصبارات، على النوع النبات اللي يصبر للجوع والعطش، وكذلك مهما وين حطيته يقدر ينبت. هنا دايرين quelques cactus bébés هكا باش يزيدوا كبروا. شوفوا دوره خفيفة ظريفة، نستمتعوا ب la verdure، نستمتعوا باللون الاخضر اللي نلقاوه في جميع هذا ال perruches تاعنا راهم ينقرشو. ديروا j'aime و partage كمن هادو. هذه اللي شريتها récemment، c'est la pourpe، جاية cactus، genre de cactus كل بوربو كيما حنا نقولوا. هذه شابه دير les fleurs orange، mais مازال ما دارت les fleurs. هذه un exemple، ها هذه صافي واحد 2 semaines ولا هادو كاع راهم زادتهم جدد. deuxième plante اللي شريتها récemment، parce que تاني خصكم تانفيستو في les plantes اذا تبغوا les plantes، ولا كاع اللي ما تبغوش les plantes بدو تبغي les plantes، it's okay. هادي la plante هادي c'est cactus، دارت les fleurs ثاني récemment، قعدوا لي واحد 2 jours ديرها rose، ومن بعد ان شاء الله من على يامات غادي تزيد دير لي هادي ثاني، شريتها récemment. دروكا نهضروا على le terrarium. J'essaie باش ندير لكم une vidéo تاع le terrarium، parce que c'est un peu de mes activités اللي نبغي نديرهم، اللي نبغي نخدم le terrarium. هادو genre mini jardin يتخدمه. هنا déjà راه كاينه هادي la plante، هذا كي حنا نقولوا c'est العليك، le lierre gras. هذا عندها هادو les boules ويكبر bien. هذا نبغيه نخدمه في les terrariums. نقولوا لي علاش؟ Parce que c'est très joli وتقدر تلوو. كيما انا عندي هنايا des pour le terrarium avant tout، وعندنا l'espace وين غادي نخدمو. هادي باش تشوفو تاني à recycler. هادي زلافه qui plutôt مرميطه ولا زلافه تهرست، mais on a pensé de la recycler autrement. ما نكسروهاش ما نرموهاش، نستحفظوا بها، mais نديروا لها حياة اخرى. Alors توجدوا كيما حنا نقولوا le terrain تاعكم. انا غادي نزيد نغرس هنايا، غادي نغرس هنا، غادي هادي نلمه كاع في جهة ونزيد نغرس هنا. و le décor تاعي غادي نديره هادو. Pour le décor راه عندي quelques trucs. هادو عندي la princesse نتاعنا، هاي دي نعدلوها ونسكنوها princesse، غادي تور غادي تجي très jolie. غادي نديرو هادي الشريرة ولا الشانونه، on peut aller حتى jusqu'à le lapin monsieur. Pour les plantes عندي هادي اللي مش عارفه راكم تشوفوا، هادي déjà راني نحيتها. عندنا هذا كذلك. عندنا هذه plante succulente تجي شابه مع الزيت. وعندنا هنايا هادو، سمحولي parce que ما غاديش تبين هادي la plante aussi، je sais pas. OK، عندنا هادي تاني c'est très joli في les terrariums نتاعنا. OK، عندنا un genre de petite misère، غادي نحي لكم شوية منها باش نزيدو نزوقو بها le terrarium نتاعنا. مش عارفه راكم تشوفوا، كنت ضحكوا عليا، ال portable راني مبلاصيتها في واحد ال cactus genre d'aloe vera. OK، alors هنا نوجدو la terre parce que هنا شوية صبت نويوه راهي مشمخه، mais c'est pas grave. نوجدو les trous نتاعنا، نقدروا نعاونوها ب la terre تكون شوية ناشفه. كيما لا كانوا les cactus، لا بغيتو ديرو un terrarium genre غير les cactus، ديروا الرمله، le gravier. هادو c'est un ensemble تاع la terre، كيفاش توجدوا التربة تاع les cactus. هكا de cette façon ديروهم كاع مع بعضهم. Essayez لا كانوا عندكم d'autres couleurs de هكذا، وتزيدوا الثالثة اللي قلت لكم عليها carrément. Spécialement مانيش concentrée في التصوير parce que je m'inspire هنا. كيما فهمتكم درت un coquillage عندي هكذا les piquantes في ال blanc، j'ai ajouté هادو les plantes. شوف تقدروا تستعملوا bien sûr حاجة لا تكون عندكم باش التربة تزيروها هكا. انا استعملت هادو le sapin parce que déjà عندي، وهنايا j'ai bien envie انا تبان لي la princesse غادي نديرها هنا. Princesse هادي راهي مقروده مسكينه. انا غادي نسيي d'habitude حتى نكمل le concept تاع la terre عاد باش نبدا بالديكور، بصح puisque غادي راني نديرها لكم غادي نسيي باش نخدمه معاكم directement. Bien، مش عارفه راكم تشوفوا. دخلها هنايا، هاي دي رتبت هنا à peu près راه تبان. نقدروا نزيدو هاي صح طاحت من ال rose. ما تدخلوش الالزا. ها le terrarium تاعنا بدا يبان، ها وادين les plantes. هذا ليلي le lapin هو il protège la maison تاعها. هادي مانيش عارفه، هادي سميتها انايا الشريرة، ما عجبتنيش كي شغل غادي تدخل عندها. هي النوب يقولها شكون انتي شكون انتي، هي تقولها جبت لها تفاحة باش تاكلها وتموت. Alors ها هو ال terrarium تاعنا ما كملناه. كاين واحد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10 plantes différentes 11. ها هو ثاني هادي عندنا 11 نبته راهي هنايا موجودة في هذا le terrarium. بالبقره كل شيء. وهايا la déco تاع الزا best ever. وها هو هادو كيما حنا نقولوا الالعاب اللي نلقاوهم يرموهم، انا نلمهم ونخدم بهم terrarium. مساحتكم، j'espère que هذه عجبتكم. كل عجبتكم تبغوها، ما عجبتكمش ما تبغوهاش. شابه. هيا السلام عليكم، صحة عيدكم يا أطفال. بمناسبة عيد الطفولة، بمناسبة عيد الطفولة، إيناس اليوم غادي تغرس معاكم. إيناس اليوم غادي تغرس معاكم. اليوم عندنا حصة غرس كذلك بمناسبة عيد البيئة اللي وافق 5 جوان 2021، ولازم على كل طفل يغرس مع والديه. واللي يغرس في الحديقة. اليوم غادي تغرس لنا إيناس بأيادي صغيرة. هيا ديري التربة إيناس، ديري التربة. شا تقولي الأطفال؟ أنا راني نغرس. زيدو التربة هنايا، نحو هادي كاين des boules كبار، وغرسي على الطريقة تاعك. شوفوا كيفاش غادي تغرس. الناس راهي تغرس على الطريقة نتاعها. هادو c'est du terrarium اللي كل انسان يقدر يخدمهم، اللي عنده الهواية واللي يبغي كذلك النباتات. هيا دي طفله من البراعم اهي تغرس معاكم. ومن بعد من نغرسو ايناس شنو نديرو لها باش تقعد حيه la plante؟ نسقوها. شنو نديرو لها؟ نديرو الماء. الماء، ها حسن جدا. هايا راهي غرست. كذلك لا عندكم فناجيل ولا les chopes قدم ولا تهرسو تقدروا تغرسوا فيهم كذلك. غتزيد تزوقها هاي دي. وشكرا. شنو تقولي لهم ايناس؟ شكرا. le décor تاعنا تاع la plante راه داير. هذا هو الديكور اللي اختارته ايناس. دروك غادي نسقو النبتة نتاعنا. نسقها؟ وزقيها. j'aime abonner j'aime abonner. اليوم انا نكمل، j'espère يكون عجبكم ان شاء الله. فيديو واحد اخر وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. الى اللقاء لموعد اخر لحصه جديدة من حصتك. هاي ذا البغرير امسمن امسمنات ورتا.